حفظا للألقاب وبعيدا عن الألقاب وأنت غني عن التعريف، من هو عماد؟ عماد عبد الحليم العريقي من اليمن، فاتحين محل. نعم. عمر المحل هذا الله يسلمك يكون من 40-45 سنة تقريبا. ما شاء الله. بلش في البداية الوالد رحمة الله عليه، وما قبل الوالد بداية صوت اليمن كانت تقريبا قبل 45 سنة. كانت في منطقة الرميلة. هالرميلة يعني كانت يعني مثلا تجمع القطريين كلهم يعني المركز الرئيسي يعني. بلشنا الله يسلمك في اصلا في الكاستات، في الكاسيت والشريط يعني اللي بيسموه ايام زمان. اي بالضبط. بعد كده تحولت من كاسيت الى سي دي. بعد كده دخلت الآلات الموسيقية وتخصصنا في العود والآلات العربية بشكل تخصصي يعني. واقولها بكل فخر، انا كطري انا كطاري، خير ومحبة محضاري. واقولها بكل فخر، انا كطري انا كطاري. ايش دخلنا على المركز تبعنا وشو طورنا فيه؟ دخلنا التعليم رقم واحد. يعني مثلا بلشنا مثلا نتعامل مع صناع اكثر وعالميين من كل البلدان تقريبا. بالنسبة للأعواد اللي قمنا نجيبها مثلا كانت متنوعة، مثلا من مصر، من سوريا، من تركيا، من إيران، من اليمن. جبنا من كثير أماكن يعني، كثير من العراق. جميل جدا. نحكي عن صوت اليمن اليوم. صوت اليمن زي ما احنا شايفين الآن عم بالكاميرا، يعني بنقدم خدمات كثير، ولكن نعرف السادة المشاهدين شو الخدمات اللي بنقدمها داخل المركز صوت اليمن. الآلات الموسيقية بالنسبة للعود رقم واحد اللي هو تخصص عود وما يتعلق فيه. يعني اليوم نحكي عن العود، هو عالم كبير جدا، بس ولكن نعرف السادة المشاهدين أكثر عن هل العود الشرقي هو معروف كثير، بس ولكن أنواع كثير وخامات كثير، بس ولكن نعرف السادة المشاهدين من أقل خامة لأكبر خامة، وكيف بنميز بين الأعواد. نحكي عن بعضهم يعني. الأعواد هو صناع، لازم تكون في نوع من المعرفة. أو إحنا مثلا لما بيجينا مثلا الشخص اللي هو لحد الحين مو فاهم يعني في هالشيء، فنبلش احنا ننصحه، لأن في صناع مثلا بيكونوا بدائيين متعلمين، في الصانع برضه كمان بيكون يعني صار له خبرة في المستوى، في صناع بيكون يعني 35 سنة في الصناعة. إضافة إلى كذا أنواع الأخشاب. الأخشاب بتكون مثلا موجودة معك طويل العمر، مستويات ودرجات ومسميات. هو العود يعني بالنسبة لأفضل أو أقل مستوى أو كذا ما له أي جنسية. يعني المصري أنواع وأشكال وكثيرة جدا ومستويات. إضافة لكذا التركي، العراقي، السوري، تمام، مستويات كثير جدا. اللي بيميز العود طبعا صانع، خشب وصوت هو رقم واحد بالأساس. يعني بالنسبة للأخشب مثلا بتكون الأخشب مثلا خلينا نقول الجوز مثلا، خشب الجوز فبيستخدموه في كل البلدان. إضافة إلى كذا يعني جميع الأخشاب بتستخدم في تبع كل الصناع يعني. كل الصناع. يعني أيضا ذكرنا قبل اللقاء إنه كل عود له خامة صوت معينة خاصة فيه، كانت المصرية أو السورية أو الإيرانية أو العربية بشكل عام، كل واحد له طبقات صوت معينة. كل صانع كمان يتميز كمان. سمعنا مقطع صغير يعني من عودين محببات لإلك شوية، نميز بين الخام العالي والخام القليل. مثلا هذا العود مصري من خشب الجوز، وجه سيدار أمريكي، أو ترى طبعا بتكون أرورا دودو. المفاتيح بتكون أبانوس من أصلب أنواع الأخشاب. هاي صوته.
ومحبة محضاري، واقولها بكل فخر انا قطري انا قطري. وايضا هذا العود صناعة سورية، بتكون مميز عليه انه هو مصدف بالكامل من صانع اسمه زرياب. خشب الوجه راح يكون من السيدار، والاوتار بتكون امريكيه، اضافه لكذا المفاتيح من خشب الابونوس برضه كمان، وعين السمك. احنا في صوت اليمن عندنا طاقم فريق عمل بيكون متخصص في هالشغلات والعود بشكل عام، من ناحية تصليح، من ناحية تعليم، تركيب أوتار، مفاتيح، كل شيء يتعلق في العود موجود. جميل جدا، ما شاء الله عليكم. نحكي عن النظرة المستقبلية، ما شاء الله عليك انت من جيل الشباب. اليوم عماد ما وقف لهي المرحلة، أكيد في خطة مستقبلية ورؤية مستقبلية للمكان والمركز اللي احنا موجودين فيه. نحكي خلال السنوات القادمة وين راح نكون؟ بإذن الله راح نفتح الفروع بالنسبة لصوت اليمن، وراح نكون متميزين أكثر بالنسبة يعني المشروع اللي جاي إن شاء الله بإذن الله صناعة. من يستحق من عماد كلمة شكرا اليوم بعد السنوات هاي الطويلة؟ أبوي رحمة الله عليه. الله يرحمه. الله يجزاه خير. يعني كل الكلام يضيع يعني في حقه يعني. الله يرحمه. الله يرحمه ويجعل مثواه الجنة. وأيضا نشكر جميع الأشخاص اللي ما ذكرتهم اليوم ونسيتهم، عشان ما حدا يزعل من عماد اليوم إذا نسيت تذكر أي اسم.
يعني قبل ما ننهي برنامجنا، الحمد لله اليوم احنا داخل دولة قطر نحتضي بنعمة الأمن والأمان. اللهم لك الحمد. وهذا الشيء لم يأتي من فراغ، هذا الشيء أجى بفضل ربنا وبحكمة شيوخنا. صح. اليوم في ظل هالأمان والبيئة الاستثمارية زي ما بتحكي رأس المال جبال محط المنطقة آمنة للاستثمار، والحمد لله شيوخنا وفروا لنا هاي البيئة إن نطور فيها. اليوم من عماد وفريق عمله والمكان المتواضع اللي احنا موجودين فيه، رسالة الشكر للشيخ حمد والدنا وقائدنا وبان قطر، والشيخ تميم أمير الشباب اليوم رئيس الدولة، اللي مشينا بأحداث كأس العالم ورحنا للعالمية برؤية 2030 زي ما بتعرف. شو رسالة عماد وفريق عمله لشيوخنا؟ شو راح تحكي لهم؟ تفضل. نشكر الشيخ الوالد الشيخ حمد بن خليفة آل ثاني، ونشكر كمان الشيخ تميم بن حمد آل ثاني على أول شيء على الأمن والأمان، على رؤية 2030. هاي الشيء طبعا شفناه، الأمن والأمان والكلام هاي كلها كامل في كأس العالم. صحيح. شفنا التطور، شفنا الازدهار. صحيح. في ظل القيادة الحكيمة. واقولها بكل فخر، أنا قطري أنا قطري، خير ومحبة محضاري. واقولها بكل فخر، أنا قطري أنا قطري، أنا قطري ودايم ديوي، قطر غالية ومحبوباتي، يوم الشدايد والوغى مثل الحجر ما نبطاري. أنا قطري أنا قطري، خير ومحبة